النهارده هنعمل مع بعض كام وصفه من البطاطا. انا عايزه اشويها او يعني احس بطعم الشوي فيها. ايه اللي كانوا بيعملوه بقى زمان؟ جيبوا حله زي كده مثلا، ماشي، هما زمان كانوا بيجيبوا ورق جرايد صراحه يعني. طبعا ورق الجرايد مضر جدا، ما الناس ابدا ابدا ما نحطوش في اي اكل. فعندنا ورق ابيض، ورق ابيض بتاع الكراريس، بتاع مكان التصوير، اي حاجه، ورق ابيض خلص عليه. تمام، هنجيب بقى ايه، نحط كده في الحله كده، تمام كده اتغلفت. تمام، هنجيب بقى ميه، ابل الورق ده. بص بقى كده، انا دي عشان كبيره قوي هقسمها اتنين بس، لو صغيره بحطها سليمه، بس دي كبيره قوي ما شاء الله يعني. بصوا جميله، لونها جميل. فايه، هنحطها كده، اما الحله هعملها عادي، وبعدين اروح حط عليها بقى ايه، حط عليها برضو شويه ميه بلها. يبقى انا كده بليت اللي تحت وبليت اللي فوق، املي الحله الاخيره عادي اي كميه بقى من البطا عندك. تمام، وبعدين بروح حطها على النار عاليه، اعليها قوي، وبعدين اروح موطيه، يعني ايه، اخليها اسمع. انا كده الورقه اتبل فوق وتحت، وبيبقى في تحت شويه ميه ازيد سنه، بتسمعي بس كده ان الميه ايه، بدات ان هي تغلي بلل الورق، اوطي خالص عليها واسيبها. دي بقى بتعمل ايه بقى، طعم بتنزل ميه برده، بس بقى بسيبها لغايه ما ايه، يعني هتحس ان في يعني الورق بتاع ده بيتحروق شويه، بيديك ريحه شيطان حبه كده، ريحه الشوي بتاعت الايه ده، فيطلع عليها بقى كلها. ماشي، فا بس ده كده هسيبها بقى خلاص، دي اسهل وصفه للبطاطا، ما فيش بعد كده.